السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اس بي شانيل. في الفيديوهات اللي فاتوا كنا شفنا لي كونجونكسيون دو كورديناسيون، ودابا غنشوفوا ان شاء الله لي كونجونكسيون دو سوبورديناسيون. لي كونجونكسيون دو كورديناسيون هما ادوات العطف والربط، ولي كونجونكسيون دو سوبورديناسيون ادوات الاتباع او ادوات تكميليه، يعني كتكمل الجمله باش تعطينا واحد المعنى. خليونا في الاول نبداو بواحد التعريف باش نشرحو شنو هما هاد الادوات. une définition ديال les conjonctions de subordination. Conjonction de subordination, c'est un mot invariable qui sert à relier deux éléments d'une phrase dont l'un est subordonné de l'autre. يعني هاد les conjonctions de subordination أو الأدوات التبعية هي كلمات غير متغيرة تستخدم لربط عنصرين من الجملة أحدهما تابع للآخر. يعني هذه كلمة، هذه conjonction de subordination هي واحد الكلمة اللي ما كتبدلش، كنخدمو بها باش نربطو جوج ديال العناصر من الجملة. يعني عندنا جملة باش كنربطوها ما بين العناصر ديالها كناخدو هاد الكلمة الغير متغيرة، يعني هاد conjonction de subordination، واللي يعني العنصر الأول من الجملة تابع العنصر الثاني من الجملة. Les principales conjonctions de subordination simple sont، يعني الأدوات التبعية الأكثر استعمال والأكثر استخدام هما هادو: que اللي كتعني أن، comme اللي كتعني لنا كما أو لا مثل على حسب الجملة. lorsque هي عندما. puisque هي منذ ولا بما أن على حسب الجملة كذلك. si هي إذا. quand هي متى. quoique هي رغم أن. وغادي نبداو مع أول conjonction de subordination هي que اللي كتعني لنا بالعربية أن. Il est utilisé pour introduire le plus souvent une subordonnée complétive. مثلا pour préciser un verbe، يعني la précision sur le verbe. يتم استخدامه لتقديم تفاصيل أكثر على الفعل. يعني هاد كو كيخلي لنا الفعل كنعطيو عليه واحد التفاصيل أكثر، يعني باش نفهمو أحسن في الجملة. مثال باش نفهمو: exemple: Je crois qu'il viendra mardi. Je crois qu'il viendra mardi. أعتقد أنه سيأتي الثلاثاء. هنا que عندنا ريكولون او، ما درناش الاو، يعني ما درناهاش فحال هادي، حيت عندنا il اي فويل. فاش كيكونوا دو فويل كنحيدو الاولى وكنديرو apostrophe. comme اللي هي كما أو لا مثل. Il est utilisé pour comparer أو لا il peut indiquer le moment ou la cause. يعني يتم استخدامه للمقارنة. هاد كوم يا إما كنستعملوه في الجملة باش نقارنو، يا إما يمكن أن يشير إلى اللحظة أو للسبب، يعني يورينا اللحظة ولا يورينا السبب. exemple مثال: Il nage comme un poisson dans l'eau. Il nage comme un poisson dans l'eau. يعني يسبح مثل السمكة في الماء، اللي كتعني لنا كيعوم بحال شي حوتة في الماء. يعني بحال هي مثل، وهنا كيعطينا une comparaison حيت كيقولنا كيعوم بحال الحوتة. lorsque اللي هي عندما introduit une proposition subordonnée de temps. يستعمل لتحديد الوقت، يعني كنحددو به الوقت، كيعاوننا باش نحددو الوقت. exemple مثال: Il viendra de suite lorsque je l'appellerai. سيأتي على الفور عندما اتصل به، يعني غادي يجي في الوقت اللي غنتصل به. احنا حددنا الوقت فوقاش غادي يجي، يعني متى سيأتي على الفور عندما اتصل به. يعني هنايا حددنا الوقت ان السيد غيجي فوقاش غادي نعيطلو، منين نعيطلو غيجي. puisque اللي كتعني يا اما بما ان او لا منذ. il a une valeur du subordonné de cause.
تستعمل للإشارة لسبب ثانوي، يعني كيبين لنا السبب. puisque tu ne peux pas aller à la fête on ira sans toi، يعني بما أنك لا تريد الذهاب إلى الحفلة سنذهب من دونك. شنو هو السبب اللي هنايا عندنا؟ علاش غادي نمشيو بلا بيك؟ من حيث نتا ما بغيتيش تمشي للحفلة. puisque tu ne veux pas aller à la fête، يعني بما أنك نتا ما باغيش تمشي للحفلة on ira sans toi، حنا غادي نمشيو بلا بيك. السبب ديال أننا on ira sans toi حيت tu ne veux pas aller à la fête، هذا هو. si اللي كتعني لنا إذا il sert à émettre une condition، il sert à émettre une hypothèse، يعني يا إما une condition يا إما une hypothèse. هنا hypothèse ماشي hypothèse، أشمي ما كنطقوهاش بحال ماشي هم. يتم استخدامه لإصدار شرط، يعني يا إما كيعطينا الشرط يا إما الافتراض. exemple مثال si j'avais assez de temps je partirais en voyage، يعني إذا كان لدي ما يكفي من الوقت سأذهب في رحلة ولا سأسافر. بجوج نقدر نقولهم. هنا عندنا افتراض، قالنا si j'avais assez de temps، يعني فرضا كان عندي الوقت وكراني سافرت. quand اللي كتعني بما أن introduit le plus souvent une subordonnée de temps، في معظم الأحيان يقدم الوقت أو لا كيبين لنا الوقت، يعني كيبين لنا l'action فوقاش وقعات. مثال exemple quand tu arrives je pars، يعني عندما تصل سأغادر. فوقاش سأغادر ملي توصل، يعني quand كيحدد لنا الوقت ديال quand tu arrives، يعني ملي تجي أنا غادي نمشي. quoique هي رغم أن أو لا مهما il permet de mettre deux idées en opposition، يسمح بوضع فكرتين في المعارضة. exemple quoi que tu lui dises il restera toujours là، يعني مهما قلت له سيبقى دائما هنا. يعني واخا تقول له اللي قلتي له راه ديما غيبقى هنا، يعني ها قلنا لوبوزيسيون. واخا تقول اللي قلتي، يعني واخا تقول شي حاجه خايبه راه غادي يبقى هنا، يعني لوبوزيسيون المعارضه غادي يبقى واخا قلتي اللي قلتي. هذا هو كواكو. ودابا غندوزو ليكزارسيس، يعني التمرين اللي ما غنشوفوش التصحيح ديالو في هذا الفيديو حتى الفيديو اللي جاي ان شاء الله. complétez les phrases suivantes par les conjonctions de subordination qui convient، يعني غادي نملؤوا الفراغ بلا conjonction de subordination اللي غادي تكون محتاجوها. نديرو تذكير سريع. que هي أن، comme هي مثل أو لا كما، lorsque هي عندما، puisque هي منذ ولا بما أن، si هي إذا، quand هي متى، quoique هي رغم أن. les phrases هما هادو، الجمل هما هادو. هنا في هذا الفراغ غادي نعمروه بلا conjonction de subordination اللي تجي مع الجملة. tu manges trop vite tu seras malade. il est grandi il reste le plus petit de sa classe. j'espère tu t'en souviendras. je t'aiderai j'aurai fini. j'ai acheté 3 pommes tu me l'avais demandé. dis-moi tu auras terminé pour que je puisse te donner autre chose à faire. واحد الشرح كيف ما les conjonctions de coordination حتى les conjonctions de subordination. إذا فهمنا المعنى ديال الجملة غادي نعرفو نجاوبو. على داكشي غادي ندير واحد الشرح بسيط لكل جملة. هنا tu manges trop vite tu seras malade، كليتي بزربة غادي تمرض. il est grandi il reste le plus petit de sa classe، كبر غيبقى ديما الصغير ديال لا كلاس ديالو ديال القسم ديالو. j'espère يعني كنتمنى tu t'en souviendras يعني تفكر. je t'aiderai يعني غادي نعاونك.
j'aurai fini يعني نكمل. j'ai acheté 3 pommes يعني شريت 3 ديال التفاحات. tu me l'avais demandé يعني بحال لي طلبتي عليا. dis-moi هي قولي. tu auras terminé pour que je puisse te donner autre chose à faire يعني ملي تسالي باش نقدر نعطيك حاجة أخرى اللي دير. كنظن أن التمرين واضح وغادي تعرفوا تجاوبوا عليه. في الفيديو اللي جاي ان شاء الله غادي نشوفوا تصحيحات ديال كل جملة بوحدها. ودابا وصلنا لنهاية الفيديو. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تشجعوني بلايك وابوني الا ما كنتيش مشترك في القناة. نتلاقاو فيديو جديد. مع السلامة.